سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون. ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما
وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق تهوي به الريح في مكان سحيق ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين لأعذبنه عذابا
لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخرين. قال عفريت من الجن قال عفريت من الجن أنا آتيك به قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك قال عفريت من الجن أنا آتيك به قال عفريت
قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين وإني عليه لقوي أمين والصافات صفا فالزاجرات زجرا والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب والنجم إذا هوى وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا والسماء
الطارق والطارق والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب النجم الثاقب النجم الثاقب النجم الثاقب النجم الثاقب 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 إن كل نفس لما عليها حافظ. اللهم احرق كل مارد طيار، اللهم احرق كل مارد طيار، كل مارد طيار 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 طيار. اللهم احرقه أينما طار، اللهم احرقه أينما طار، اللهم احرقه أينما علا وارتفع. اللهم حرق أجنحته، اللهم حرق أجنحته، حرق أجنحته، حرق أجنحته، حرق أجنحته. اللهم احرق كل مارد طيار، اللهم احرق كل ساحر طيار، كل ساحر طيار، كل ساحر طيار، ساحر طيار. اللهم احرق كل ساحر طيار، اللهم احرق كل حاسد طيار، كل حاسد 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 حاسد. اللهم احرق كل حاسد طيار، كل حاسد طيار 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 طيار. اللهم احرق من آذى بالعيون من بعد، اللهم احرق من آذى بالعيون من بعد، اللهم احرق من آذى بالحسد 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 من بعد. اللهم احرق كل زان طيار، كل زان طيار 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 طيار. اللهم كفه عن الطيران، اللهم اسلبه قوته، اللهم اسلبه قوته، اللهم اسلبه قوته وطيرانه وطيرانه وارتفاعه وارتفاعه وارتفاعه. اللهم احرق كل خادم سحر طيار، اللهم احرق كل من تسلط عليها أو عليه من الطيارين، اللهم احرق من تسلط عليه من الطيارين ومن مسترق السمع ومن مسترق السمع من مسترق السمع من مسترق السمع. اللهم احرق من سكنوا الكواكب، من سكنوا الكواكب، من سكنوا الكواكب، من سكنوا الكواكب، من سكنوا الكواكب. اللهم احرق الطيارين، اللهم احرق من تكالبوا عليه من الطيارين من الطيارين. اللهم حرق أجنحتهم، اللهم حرق أجنحتهم، اللهم حطم أجنحتهم، اللهم اسلبهم قوتهم، اللهم اهلك جماعاتهم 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 ومن أعانهم ومن أعانهم ومن أعانهم وساعدهم وساعدهم. اللهم احرق من يهبط على عبدك بليل أو نهار، اللهم احرق من يهبط على عبدك بليل أو نهار. اللهم اهلك من يهبط على أمتك بليل أو نهار، اللهم اهلك من يهبط على أمتك بليل أو نهار. اللهم احرقهم أجمعين، اللهم احصهم عددا، اللهم احصهم عددا، اللهم اقتلهم بددا، اللهم لا تغادر منهم أحدا. اللهم اهد من في قلبه خير، اللهم اهد من في قلبه خير، اللهم اهد من أراد الحق والصواب، اللهم اهد من أراد الحق والصواب، اللهم اهد من أراد الحق والصواب. واشرح صدره يا رب الأرباب، واشرح صدره يا رب الأرباب. اللهم اهد من شئت منهم، اللهم ابطش بأخبث من فيهم، اللهم ابطش بأخبثهم، اللهم ابطش بأخبثهم بأخبثهم وأمكرهم وأمكرهم وأقدمهم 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 وأصبرهم وأصبرهم وأصبرهم. اللهم احرق أخبثهم أخبثهم وأقواهم وأقواهم وأنكدهم وأنكدهم وأنكدهم. اللهم نكل بهم تنكيلا. اللهم إن السماء سماؤك والأرض أرضك والعبد عبدك والخلق خلقك. اللهم اكفناهم بما شئت وكيف شئت إله الحق. اللهم سلط عليهم جندا من جندك وملائكة مسومين من عندك يسومونهم سوء العذاب. اللهم اخسف بهم، اللهم اخسف بهم. اللهم سلط عليهم رياحا، اللهم سلط عليهم رياحا تخسف بهم، اللهم سلط عليهم رياحا تهوي بهم، اللهم سلط عليهم رياحا تهوي بهم في مكان سحيق. اللهم اكفناهم بما شئت وكيف شئت إله الحق. اللهم دمرهم تدميرا، زلزلهم زلزالا شديدا. اللهم احرق من جاءوا بالأسحار ومن حرسوا الأسحار. اللهم احرق من طاروا بالأسحار، اللهم احرق من طاروا بالأسحار، اللهم احرق من طاروا بالأسحار.
الأسحار. اللهم كسر قوائمهم، اللهم كسر قوائمهم، اللهم احرق ما بأيديهم، اللهم احرق ما وضع الساحر في بطون الطيارين من الجان، اللهم احرق ما وضع الساحر في بطون الطيارين من الجان، اللهم احرق ما وضع الساحر في بطون طيارين من الجان، اللهم احرق ما ربط الساحر على رقاب المردة من الجان، اللهم احرق ما ربط الساحر من عقد ونفذ فيها في الجان، اللهم احرق ما ربط الساحر على المردة من عقد، اللهم احرق ما ربط الساحر على المردة من أسحار وربط وعقد، اللهم احرق ما على المردة، اللهم احرق ما بأيدي المردة، اللهم احرق كل ساحر من الطيارين يسحر ويجدد، اللهم احرق من يأتي بالسحر في نومه، اللهم احرق من يأتي بالسحر في نومه، اللهم احرق من يأتي بالسحر في نومه، اللهم احرق من يأتي بالسحر في غفلته في غفلته في غفلته ويقظته ويقظته ويقظته، اللهم ابطل ما بأيديهم، اللهم احرق ما بأيديهم، اللهم احرق ما خبأوه، اللهم احرق ما طاروا به وارتفعوا به يا قوي يا مكين، اللهم أنزل بهم بأسك الذي لا يرد، اللهم انزل بهم بأسك الذي لا يرد ولا يصد ولا يقدر على دفعه أحد، اللهم احرقهم حرقا، اللهم لا تبقي منهم ولا تذر منهم أحدا أبدا، دمرهم تدميرا، زلزلهم زلزالا شديدا، إنك أنت القوي العزيز.